والله العظيم قلنا قبل كده ان قله الادب مفيش اكتر منها. بص، اهي دي مشكله اهو. واحد بيتخانق مع واحد بسبب ايه؟ بسبب حاجه تافهه يعني، الاجره والعربيات والناس. ومش عارف، انا مش عارف احنا رايحين لفين، ومش عارف احنا هنوصل لفين. انا مش لاقي حاجه اقولها لك غير بجد هي دي اقل مشكله، وده ابسط سبب. بقينا محدش بيحترم الكبير ولا حد بيقدر الكبير. بقت اقل حاجه عندنا دلوقتي زي ما انت شايف كده، نقلع ونقل ادبنا، وده يشتم ده وده يقل ادبه على ده. هو ده حال البلد، مش في الخصوص بس، لا في كل مكان وفي كل منطقه بتلاقي قله الادب دي. وادي الناس صحاب البنزيمه يا عيني، ولا عارفين ان هم يلاحوا على ده، ولا عارفين يلاحوا على ده، ولا الناس عارفين يشوفوا اكل عيشهم. كل ده بسبب ليه؟ كل ده بسبب ان ما بقاش فيه احترام، ولا بقى فيه تقدير، ولا بقى فيه اي حاجه كويسه. هو ده حال الناس، والناس المحترمه مش عارفه تمشي في البلد بنت اللذينه دي. حقيقي مش عارف راحه فينا ولا هتوصلينا لفين يا بلد. راحه بينا لفين يا بلد؟ مش عارف. ربنا يتولانا برحمته ويرحمنا برحمته والله بجد.